يعطيكم العافية. محاضرتنا اليوم رح تكون عن الكف and antihistamines. في أول بارت رح نحكي عن الكف، والبارت الثاني رح نحكي عن الانتيهستامينز. بداية رح نحكي عن الكف. طبعا احنا بنعرف ان الكف هي نوع من انواع الديفنس ريسبيراتوري ريفلكس، وتعتبر هي واحدة من الميجر ساين اند سيمبتومز ل different diseases، اهمها الابر respiratory tract infections، وممكن تكون ناتجة عن الالرجيز. في different causes للكف رح نشوفها كمان شوي، بس احنا نعتبر هي نوع من انواع الريفلكس ميكانيزم الجسم بيعملها عشان انه يخفف من حدة الديزيز اللي بيتعرض لها او حدة الالرجيز اللي بيتعرض لها. ولكن المشكلة الكوف إنها مزعجة. البيشنت رح يعني ممكن تكون مؤذية، تسبب له نوع من أنواع التعب، الإرهاق، ما تخليه ينام، تخليه البيشنت إنه يشعر بالأرق بسبب اللي هو الكف، خاصة لما تكون بتزيد بالليل. لهيك إحنا رح نحتاج إنه نعالجها بالصيدلية. عادة البيشنت رح يجينا ب certain signs and symptoms رح تكون accompanied with the cough، بتعرفني إنه شو سبب الكف. رح نحكي عنه إن شاء الله في هاي المحاضرة. لكن بداية قبل أي شيء، أي إجراء لازم نتخذه، لازم نعرف إنه في عنا different types of cuff، ولكل نوع بيكون في عندي بيكون عندي علاج معين يستخدم. فلهيك لازم يكون عندنا فكرة شو نوع الكف اللي بعاني منها البيشنت. طبعا احنا الميجر كافز، الميجر تو تايبس اوف كافز هم الدراي كاف والويت كاف، هدول اكثر شيء احنا نتعرض فيهم في الصيدليه. في عندنا other different types of كاف زي الكروب كاف، هذا خاصة بيكون مع الابر respiratory tract infection في الاطفال، بيكون ناتج عن viral infection لما يكون عندهم لارنجايتس، فارنجايتس، برونكايتس. هذول بالاطفال اكثر شيء بيكون كونتاجيوس، وعاده ممكن يحتاج انه certain غير ممكن نعطيهم كمان غير الكف ريميديز، ممكن نعطيهم other medications. احنا يعني ما راح نركز عليها كثير، لكن احنا راح نركز اكثر شيء على الانواع الاساسيه راح نشوفها زي الدراي كاف والويت كاف. في عندنا كمان الووبين كاف، هذا برضو من انواع الكافز اللي راح نشوفها، راح نحكي عنها هلا كمان شوي. لكن المين تايبس اوف كاف راح نحكي عنهم هما الدراي كاف نركز عليه، والويت كاف او الشيستي كاف او بنسميه برودكتيف كاف. بداية الدراي كاف هو له أكثر من تسمية، ممكن نسميه دراي كاف، هاكينج كاف، أو نون برودكتيف كاف. بحكي لك البيشنت إنه عندي كحة ناشفة، يعني بحس إنه في عنده كحة ناشفة بتكون مزعجة شديدة. ممكن إنها بتكون بتزيد بالليل، أكثر أنواع بتزيد بالليل خاصة لما تكون الكحة ناتجة عن تحسس، لما يكون البيشنت عنده حساسية معينة بيصير عنده دراي كاف. او انه بحس انه البيشنت ما بتكون ناشفه، ما فيها سائل، ما فيها بلغم، ما بخرج معها بلغم من الصدر، فبالتالي بنحكي عنها دراي كاب. لازم نسال البيشنت شو طبيعه قحتك، اذا حكى لي قحه ناشفه ما فيها بلغم اذا هو بيحكي عن الدراي كاب. عادة هاي الكف كمان associated with upper respiratory tract infection، كمان ممكن تكون هي early sign ل lower respiratory tract infection للنيمونيا يعني، وخاصة لما يكون في عندي اللي هو برونكايتس او النيمونيا بشكل عام اللي هي بتكون الانفلاميشن في اللنج تيشو اتسيلف، فبتكون هي early signs للدراي كاف. وممكن تكون هي طبعا ناتجة عن تحسس، واغلب الانواع الدراي كاف بتكون ناتجة عن تحسس، فلهيك بتلاقوها انها بتزيد بالليل. طبعا وبتزيد احيانا في اوقات في الجو الحامي، لما يكون عنده البيشنت يكون داخل وارم روم، فبالتالي بحس انه القحة بتزيد عنده. وايضا كمان هاي القحة كمان ممكن تكون ناتجة عن سيجرت سموكينج، سواء تعرض إلها أو البيشنت المدخن نفسه لا ما بيكون عنده دراي كاب، غالبا بتكون عنده ويت كاب، لكن اللي بتعرضوا للسيجرت سموك بيصير عندهم منهم دراي كاب. طبعا زي ما حكينا لها تسميات ثانية غير الدراي كاب، هاكينج كاب أو نون برودكتيف كاب. نيجي على النوع الثاني اللي عندنا اللي هو الكروبي كاب. كروبي كاب أو اللي هي حكيت لكم إنها نوع من أنواع الكاب that are associated with اللي هو upper respiratory tract infections، الفيرال infections في الأطفال. طبعا هاي الكاف بيكون هارش، نوع من أنواع برضه نعتبرها نوع من أنواع الدراي كاف بس خصيصا للأطفال. بيصير إنه صوت الكف زي شبوها لصوت الفقمة، لما تطلع صوت بصير زي هيك الطفل يطلع صوت القحة تاعته. هاي النوع من انواع الكف بتكون highly contagious خاصة باول ايام الانفكشن، واكومبايند with other symptoms منها swelling للvocal cords، بالتالي بتحس ان صوت الطفل بصير hoarseness للفويس، بيكون في معها fever sore throat، فبالتالي هتحتاج الى يعني تشخيص من الطبيب ويعطيه علاج كامل للانفكشن بالاضافة للكف. وفي عندنا اللي هو الويت كاف. الويت كاف اللي مسميه اما شيستي كاف او البرودكتيف كاف، لانه بصير البيشنت بيكون accompanied with sputum، مع بلغم، بيكون فيها بلغم.
هاي ناتجة عن إنه في عندك fluid secretion mucus موجود في اللور respiratory infection، خاصة بالنيمونيا أكثر شيء بتكون associated مع النيمونيا. طبعا common causes للويت كاف ممكن تكون ناتجة عن infection زي ما حكيت لكم النيمونيا أو الأزمة، خاصة الأزمتك patient بيكون أصلا نعتبر هي major sign symptoms للأزمتك patient إنه بصير في عندهم ويت كاف protective cough، كحة مع بلغم. فبالتالي احنا هون الكف طبعا هم البيشنت بصير يقح القحته كمحاولة لإخراج هذا السبيوتم اللي داخل صدره عشان يريحه، بيصير يقح كتير عشان يطلع البلغم اللي هو الحاسس فيه. طبعا كمان البيشنت السموكر زي ما حكيت لكم السموكرز بيكون أكتر شيء بيعانوا من الويت كاف. الوبين كاف هو بسموها بيرتوسس كمان بسموها، هذا من أنواع الأسوشيتد ويز بكتيريال انفكشن، يعني هذا الشيء بيميزه عن مثلا بالأطفال حكينا عن كروب كاف، فعندنا الوبين كاف هذا مع البكتيريا، الكروب كاف حكينا أكثر شيء مع الفيرال انفكشن. طبعا هذا النوع من أنواع برضه الأسوشيتد ويز certain infections، أو ممكن يكون patient ناتج عن breathing problems، خاصة مثلا الأطفال أو حتى الكبار، بس most commonly بالأطفال لما يصير عندهم patient يكون عندهم asthmatic، أو الكبار بيصير عندهم COPD patient لما يكون عندهم نقص من أنواع النقص في البريثنج بروبلم، بيصير عندهم نوع من الروبين كاف، زي كأنه بحس حاله كأنه بده يحاول يستنشق الأكسجين، إنه مش قادر يستنشق الأكسجين، فبصير كمحاولة له بيخرج هذا النوع من أنواع اللي هو الروبين كاف. طبعا إذا كان الوبين كاف associated with bacterial infection بيكون highly contagious، لكن هو عادة زي ما حكيت لكم أكثر إشي associated with اللي هو diseases الناتجة عن breathing problems. طبعا في عندنا reasons للكاف other reasons غير إنها تكون infections upper respiratory infection، أو تكون ناتجة عن certain diseases، أو ممكن تكون ناتجة عن certain related medication، يعني مثل الكوب تكون ناتجة عن certain medications، أو ممكن تكون ناتجة عن الجرد. راح نحكي عنهم واحد واحد. بداية النيمونيا زي ما حكينا شفنا أنواع الكف، خاصة لما نحكي في اللور respiratory infection في الويت كف حكينا إنه ممكن يكون إيش ناتجة عن النيمونيا. فالنيمونيا اللي هي عبارة عن inflammation في اللنج tissues itself زي ما حكينا. ممكن تكون dry cough في بداية الأيام، ولكن بآخر إشي بصير عنده patient wet cough إنه بكون فيها yellowish أو greenish mucus، فبتصير تتحول ل wet cough. هلا الميديكيشن ريليتد كاف اللي هي بتكون ناتجة عن استخدام، يعني بنعتبر انه هو عرض جانبي side effect او adverse reaction ل using of certain drug، واشهر مثال يمكن تتعرضوا له اللي هو استخدام الايس inhibitors اللي هم الميديكيشن that used for management of hypertension، انه بتعمل لي عرض جانبي اللي هو dry cough، فبنضطر انه نعمل switching to another type زي الاربس، بالتالي انه عشان نعالج هاي المشكلة. فبالتالي في عنا كمان اللي هما الميديكيشن ريليتد كاف. في عنا الالرجيز وهي شهيرة كتير خاصة للبيشنت اللي بيعانوا من دراي كاف، تكون ناتجة عن الرجي، تعرضهم لcertain pollens او certain irritants، او تعرض او تكون موسمية في بعض الفصول معينة بيصير عندهم الكاف. في عنا كمان اللي هو الكاف الناتج عن الجيرد اللي هو gastroesophageal reflux disease اللي هو الارتداد المريئي، بيكون ناتج عن ارتداد السائل المعوي الستوميك اسيد لما ترجع للسوفيجاس، فبالتالي بتسبب كمان نوع من انواع اللي هو الدراي كاف، وهي تعتبر بالتالي احنا نحتاج انه نعالج الديزيز، نعالج الجيرد حتى تخف من حدة الكاف that are combined. الأزمة حكينا الأزمة هي يعني أشهر الديزيزز المسببة للبرودكتيف كاف اللي هو الويت كاف اللي بتكون معها سبيوتم، بتصير في patient عنده difficulty في breathing sneezing coughing، فبالتالي خاصة إنه worse at night أو لما patient exercise بتزيد اللي هو الكاف عند البيشنت. طبعا هذا هو ملخص للي حكيناه. احنا بشكل عام زي ما حكينا انه ممكن نلخص انه في عندنا شيء بنسميه protective cough اللي هو بتكون على شكل في سبيوتم، بيكون في عندنا wet يعني بيكون رطب، في سوائل، في fluid and sputum. عادة احنا بنحتاج في هاي الانواع من الكف لميديكيشن تساعدني اني تخلصني من هاي الاكسس excretion، فبالتالي رح نحتاج الى expectorant ممكن نحتاجهم رح نحكي عنهم. وفي عندنا productive cough اللي هي dry cough، هاي عادة نلجأ نستخدم لهم الانتيتوسيف ايجنت رح نحكي عنهم ان شاء الله. وحكينا عن الموست كومن كوزز اوف كاف، يعني قد تكون upper respiratory tract infections او سواء كانت upper او lower respiratory tract infection، ممكن تكون ناتجة عن chronic respiratory infection زي tuberculosis
او any certain airway diseases زي الازمه والCOPD irritants اللي هو الالرجيز and ممكن تكون ناتجه عن drug induced خاصه للبيشنت بيستخدموا له ACE inhibitor. طبعا احنا زي ما حكينا عشان نميز انه هذا الانفكشن هل هو بكتيريا ولا فيرال ريسبيراتوري انفكشن، اثنين فيهم كاف، ولكن ممكن نحكي انه الفيرال انفكشن بيكون mostly associated with the dry cough، بينما البكتيريال انفكشن بيكون associated with عادة مع الويت كاف. نيجي نحكي عن التريتمنت. طبعا التريتمنت اوف كاف احنا البرايمري جول قلنا انه نقلل من النمبر والسيفيريتي اوف ذا كاف ابيسودز، لكن السكند جول اللي كمان نمنع الكومبليكيشنز، لانه الكاف لها كومبليكيشنز ممكن تسبب للبيشنت يصير عنده اكزوشن، يصير عنده انسومنيا، يبطل يعرف ينام بالليل، يصير عنده ماسل بين، هورسنس للفويس، ممكن في بعض البيشنت يصير عندهم يورينري انكونتيننس، تعتبر الميجر كومبليكيشنز اللي هو الكاف. هسه بشكل عام الكاف تريتمنت هو يعتبر سيمتوماتيك. طبعا سيمتوماتيك يعني احنا بنعطيه ميديكيشنز عشان نخفف من حدة وعدد اللي هو الكاف ابيسودز، ولكن نقطة مهمة جدا انه لازم كمان نعالج الاندرلاينج ديزيز. يعني زي ما حكينا اذا كان الكاف ناتج عن نيمونيا لازم نعالج النيمونيا، ناتج عن جيرد بدنا نعالج الجيرد، ناتج عن ازمة بدنا نحاول نستخدم انهيلد كورتيكوستيرويدز انها تخفف من اللي هو الازمتيك ابيسودز، فبالتالي تخفف لي من الكاف الناتج عند البيشنت. allergens نحكي للبيشنت انه مثلا ممكن نعطيه مثلا، في بعض الناس بياخذوا حبوب للتحسس، الانتي هيستامينز رح نحكي عنهم في البارت الثاني من المحاضره، او ممكن نعطيهم certain injections كورتيكوستيرويد injections، او نحكي طبعا بالاضافه للنون فارماكولوجيكال تريتمنتس اللي رح نحكي عنهم هلا. طبعا شو من النون فارماكولوجيكال ثيرابي عاده ممكن نحكي للبيشنت انه يعتمدها stay hydrated، ان الهايدريشن يكثر من الفلويد كثير مهمه في عمليه مانجمنت اوف كاف. ممكن نستخدم نون ميديكيتد لوزنجز بتكون زي الستريبسلز، بتكون مش ميديكيتد، بتكون اعشاب في زي الزيكاف، فعندنا ستريبسلز، اشياء بتكون بتحتوي على الجينجر، بتكون هذول مش ميديكيشن، هي بتحتوي على اعشاب او اذر فيتامينز مينرالز بتساعد على ان تخفف من حده الكف ومن بتخفف على البيشنت اكثر. هوت درينكس يشرب سواء سخنه كثير بتهدي، او حتى لما سوى ستيمي شاور، الحمامات زي مثلا الجاكوزي، اشعه البخار، او حتى نحكي له اللي هو ياخذ شاور هيك حامي يعني يكون دافي، بيساعد كمان انه يعالج اللي هو يخفف من الكاف. يستخدم بعض الهيوميديفايرز، يعني هاي بتزيد رطوبة الجو او رطوبة الاير رح يتنفس البيشنت، بتخفف من تعمل زي سوثينج افكت. كمان اهم اشي انه كمان البيشنت اللي بيعانوا من الكف الاسفلت مع الالرجيز نحكي لهم كمان انه يشيلوا اي irritants موجودة في الجو، او يتجنبوا التعرض لاي irritants بتزيد من حدة الكف تاعهم. ايضا في بعض انواع الرابل بالب، هاي الرابل بالب هي نوع من انواع السرنجات بتكون عليها مطاط، هاي نستخدمها للاطفال الانفانت او البيبيز عشان تسحب لهم من تنظف الأنف، تساعد إنها تنظف الأنف عند الأطفال. هاي ممكن نستخدمها كمساعد يعني اللي هو للأطفال كمان. هلا الميديكيشن اللي نستخدمه فور مانجمنت اوف كاف، هلا الشويز اوف ميديكيشن بيعتمد على نوع الكاف زي ما حكينا، هل هو ويت ولا دراي، رح نركز على هدول تو تايبس، والايج البيشنت هل هو طفل ولا كبير في العمر، والميديكال كونديشن شو عنده certain diseases certain disorders، او ممكن يكون وضعه الصحي بشكل عام، حامل مش حامل، breastfeeding and etc. رح نحكي عن الميديكيشن that used for management of dry cough، خاصة تركيبة اللي بتحتوي على الفيتامينات. في عندنا الويت كاف ميديكيشنز، سواء في نوعين، في عندنا ميكولايتكس اند اكسبكتورانتس. ميكولايتكس هذول بيعملوا بريك داون للميوكاس سكريشن، فبالتالي بتساعد انه الميوكاس انه يصير less sticky وبالتالي يخرج، بصير easier to clear the mucus from the chest. اهم التركيبات اللي هو اللي بتحتوي على الامبروكسول، بروموهكسين اند اردوستين. في عندنا الاكسبكتورانت، هاي بتعمل ثينينج للميوكاس في اللنج داخل اللنج، بتعمل ايش؟ ثينينج، هذيك بتعمل لي بريكنج اب، بتكسرها، ماشي، بتكسرها عشان انها تساعد على الخروج. هاي بتزيد اللي هو الووتر كونتنت، فبتصير عندي ثينينج الها، بتصير ليس ستيكي، ونفس المبدا كمان انها بتساعد على انه تصير تخرج اكثر من اللي هو يعني تخرج اكثر. عاده لما يصير في عندنا كونجستشن نستخدمهم في الحالات اللي هو بصير عند بيشنت شيست كونجستشن، بتخلي الكف انها مور بروتكتيف، يعني هي بتزيد حده الكف عشان يطلع اكثر، يعني هي بتخلي الكف مور بروتكتيف عشان ايش؟ عشان تطلع البلغم يطلع اكثر
مع اللي هو القحة. أكثر تركيبات اللي هو الجوانتينسين and كاربوسيستين. تمام. راح نحكي كمان النوع الثالث اللي هو ما بنسميه كف سبريسانت، وراح نحكي عن الهيربال كف، هدول بيحكوا على herbs. واخر شيء راح نحكي عن اهم الميديكيشن that used for cough patients اللي عمرهم اقل من 12 شهر، يعني الاطفال الانفانتس and babies. اول نوع راح نحكي عنه اللي هو الدراي كاف. اهم تركيبه واشهر تركيبه يتم استخدامها for management of dry cough اللي هي البيوتاميريت ستريت. البيوتاميريت طبعا البيوتاميريت ايش هي عباره عن انتي توسيف. هاي بتشتغل سنترالي فبتخفف من حده اللي هو الدراي كاف، وبتعمل ريليفنج كمان للايروي ريزيستنس. طبعا البيوتاميريت موجوده في السينكوت شراب، سواء كان بيجي طبعا سينكوت هو الوحيد اللي بيجي على شكل شراب وبيجي على شكل دروبس كمان. بدائله دراي كود، رابي كود، سولوماكس، بيتيرول، هذول كلهم بيجوا على شكل شربات. تركيز البيوتاميريت ستريت بيجي فيه 7.5 ملي جرام لكل 5 ملي. أهم النقاط لازم نعرفها عن السينكوت شراب وبدائله اللي بتحتوي على بيوتاميريت ستريت إنها سيف للبيشنت الديابيتك بيشنت، يعني نقدر نعطيهم للديابيتك بيشنت، ما فيها شوجر. ممكن تحتوي على little amount من الكحول، فيها كمية بسيطة من الكحول. لازم نستخدمها فقط only for 7 days، يفضل فقط ل7 أيام. إذا الكف تجاوزت أكثر من 7 أيام لازم نعمل ريفير للدكتور. بتحتوي على اللاكتوز في البيشنت اللي عندهم لاكتوز انتوليرانس، ما لازم نعطيهم اللي بيحتوي على فيتامين ستريت. ممكن انه يسبب لي سايد افكت، ممكن يسبب دروزنس، بالتالي ممكن ياثر على البيشنت لما بدهم درايف او اوبريت الماشينز. نتجنبه الفيرست ترايمستر بريجنانسي، ما نعطيهم للفيرست ترايمستر بريجنانسي. وباللاكتيشن يعني اذا كانت البنفيت اوتوي ذا ريسك ممكن نستخدمهم باللاكتيشن، لكن الفيرست ترايمستر بريجنانسي لازم نتجنبهم. السكند ثيرد ترايمستر ممكن انه نستخدمهم. تمام. طبعا عادة احنا بنحكي كدوزز للاشخاص، بنحكي مثلا عن الشراب اللي هو سينكوت، سولوماكس، ترايكود، بيترول. هذول بيجوا رابيكود بيجوا على شكل شراب للكبار، هذول نعطيهم اكثر شيء للكبار. الشراب بنحكي مثلا الاطفال مثلا للكبار، والاطفال بس اللي بيكونوا فوق 3 سنين. يعني اطفال من عمر 3 ل 6 سنين بنحكي مثلا نعطيهم 5 من 3 مرات باليوم. الأطفال من عمر 6 ل 12 سنة بنعطيهم 10 مل 3 مرات باليوم. الكبار بعديها بصير مثلا 15 مل 3 مرات باليوم. أو الأدلتس ممكن نوصل 4 مرات باليوم، يعني 15 مل 4 مرات باليوم. بينما الأطفال لما نستخدم لهم السينكود دروب، بيجي على شكل دروب بالسينكود، هذا بيكون بيحتوي تركيزه 5 مل لكل واحد، 5 ملي جرام من البيوتاميرات لكل واحد مل. هذا بيعتمد على عمر الطفل. بصير نعطيه على شكل نقاط، يعني مثلا انه عمر شهرين مثلا، من عمر شهرين لعمر السنة ممكن نعطيه 10 نقاط في الفم من 3 ل 4 مرات في اليوم، وبنزيد عدد النقاط كل ما زاد العمر، ولكن up to 3 years، يعني الدروب السينكود دروب up to 3 years بنقدر انه نستخدمه. بعدها لا، فوق ال3 سنوات نستخدم لهم الشراب السينكود العادي، الشراب مش الدروب. تمام. هلا الويت كاف زي ما حكينا في منهم قد تكون ميكوليتيك، قد تكون اكسبكتورانت. حكينا ميكوليتيك ان هاي بتعمل لنا تينينج، بتذوب زي مبدأ انها بتذوب السبيوتم الموجود، فبالتالي بيكون اسهل على البيشنت انه يتخلص منه. في عنا عدة تركيبات. اول تركيبة اللي هي امبروكسول، من امثلة عليها زي الامبولار، امروكس. اشهر مثال راح تشوفوه كتير بالصيدليات اللي هو ميكوسولبام، بيجي على شكل كبسول وسيرب وتابت، كان يجي تابت بس هلا راح تشوف اكتر شيء موجود على شكل كبسول. ميوكورام، فلويبرون، ميكولايت. يعني بكل بدائل اللي هو الامبروكسول. طبعا الامبروكسول لازم نحكي ننبه البيشنت انه هاي التركيبة انها بتخلي ممكن تزيد الكف بالبداية بس عشان يصير تقشيع عشان يطلع اللي هو السبيوتم منها، بس هي كتير ممتازة وكتير فعالة. أهم شي نحكي إنها نتجنبها للأشخاص اللي عندهم liver أو kidney impairment. البريست فيدنج طبعا ما بنستخدمها في، أو خاصة في الفيرست ترايمستر من البريجنانسي ما بنعطيهم إياهم. البريست فيدنج نفس الشيء كمان بنتجنب إنه ينعطى لهم. يفضل استخدامها لفترات قصيرة، يعني up to 7 days، يعني من 5 ل 7 أيام فقط. إذا استمرت القحة مع بلغم لمدة أكثر من 7 أيام، هون لازم نحكي للمريض إنه يزور دكتور. وطبعا حلو في هاي التركيبات عادة خاصة الميوكوسلبان وفلوبرون، هدول ايجنتس إنهم ما بيكون فيهم لا لاكتوز، يعني ما فيهم لا شوجر ولا الكحول، يعني بنعتبرهم شوجر ان الكحول فري. التركيبة الثانية اللي هو برومهيكسين، زي سولفيكسين، رياكسين، ميكولات، ميكولون.
بايوسلفان. طبعا هدول الايجنت برضه نفس الشيء، نفس المبدأ اللي هو الامبروكسول. في عندنا كمان تركيبة الإردوستين، هي التركيبة الثالثة من الميوكولوتيك. أشهر مثال عليها هو الميوكوتيك، من اسمها ميوكوتيك ميوكولوتيك. بيجي طبعا على شكل كبسولز وسيرب. الكبسول بيجي بعيارها 150 و 300 ملي جرام. أهم شيء التركيبة تنعطى تقريبا، نحكي 150 تنعطى 1 to 2 كبسول توايس ديلي، وال 300 تنعطى توايس ديلي. أهم شيء بهاي التركيبة ممنوعة بالبريجنانسي، ممنوعة بالبريست فيدنج، وللأشخاص خاصة لما نعطيها أورالي يعني كبسول وسيرب ممنوع تنعطى للأشخاص اللي عندهم بيبتيك ألسر، وكمان للأشخاص اللي عندهم سلف ألرجي. يعني لاحظوا ممنوعة في 4 أشياء أساسية: pregnancy, breastfeeding, peptic ulcer and self drug allergy. وطبعا هي الحلو فيها بس انها فعاله كثير، فعملت انها بتعمل بريكنج داون للميوكس سكريشن، فبالتالي بتخلي الميوكس لسه ستيكي، وبالتالي بيقدر انه البيشنت يتخلص من الميوكس. هلا نيجي نحكي عن الاكسبكتورانت. طبعا حكينا احنا الاكسبكتورانت نفس المبدا تقريبا ميوكوليتيك، بس هذول بيركزوا على عمليه انه بيقللوا من الفيسكوسيتي بتاعت السبيوتم، فبالتالي بتصير ليس ثيك وبيسهل عمليه خروج السبيوتم. طبعا اشهر التركيبات اللي هو الجوايافنسين، زي تركيبه اللي هو ميوزينكس، بيجي على شكل 600 ملي جرام تابلت، يعني هو يعتبر مقشع، بتشوفوه بصليه بنسميه مقشع للبلغم. طبعا اهم شيء في تركيبه الجوايافنسين انها هاي التركيبه بتنضاف حتى بشرابات ثانيه. يعني هذا الميوزينكس بيكون بيحتوي على الجوايفنسين لحال، بس راح تشوفوه كمان موجود في تركيبات ثانيه، واشهرها زي ما حكينا اليونيفيت والنو كاف سيرب، راح تلاقوا انه في تركيبتها اللي هو جوايفنسين. طبعا هاي التركيبه بنستخدمها فقط ل7 ايام، اكثر من 7 ايام ما لازم يتم استخدامها. اذا ضل البلغم موجود لازم نحكي انه يشوف، احتمال يكون عنده مثلا نيمونيا او upper respiratory infection، فلازم نشوف اللي هو الطبيب. التركيبة الثانية اللي هي الكاربوسيستين من الاكسبكتورانت، اللي هو راناثيول انفانت، في بيجي منه للانفانت وبيجي منه للادلت. هو كان موجود كتير بالصيدليات، بس اتوقع حاليا مش موجود. بس هاي التركيبة الثانية من الاكسبكتورانت نفس مبدأ اللي هو بايفنسين. هلا الكاب سبريسنت، هاي الكاب سبريسنت بتعمل لي بلوكينج للكاب ريفلكس، بتشتغل سنترالي، بتعمل بلوك للكاب ريفلكس. اشهر امثله عليها اللي هم الديكستروميثورفان والاوبيويدز، هذول هم مين اللي بيشتغلوا على الكاب ريفلكس، بيشتغلوا دايركتلي على الموجود على الكاب سنتر موجوده في المدلة، بالتالي الديكستروميثورفان والاوبيويدز يعتبروا هم من الكاب سبريسنت. طبعا زي ما تذكروا حكيت لكم انه الديكستروميثورفان موجود بيكون على شكل دي ام، بيكون مرموز له على شكل دي ام، خاصه زي ما حكيت لكم عن يونيفيت دي ام. بس هاي الميديكيشنز عادة انها ما بنستخدمها فور مانجمنت اوف ويت كف، يعني انه بيكون الكف مع سبيوتم، الا بيكون ضايفينها ثانية، يعني بيكون ضايفين تركيبة ثانية لهم عشان تعالج لمشكلة اللي هو السبيوتم. بس هاي مينلي فور مانجمنت اوف دراي كف، يعني خاصة ديكستروميثورفان فور مانجمنت اوف دراي كف. ممكن تكون تركيبات ثانية زي ما حكيت لكم، مثلا زي اليونيفيت دي ام بيكون ضايفين مثلا لها جوايفنسين، مثلا ديكستروميثورفان مع جوايفنسين عشان تعالج لي كمان مشكلة اللي هو السبيوتم للويت كاب. الاوبيويد كمان سبريس الكاب ريفلكس زي ما حكيت لكم، عن طريق دايركتلي اكت اون ذا كاب سنتر الموجوده في الميدولا. من اشهر مثال اللي هو الكودين، تركيبه الكودين زي ما حكيت لكم كان موجود في تركيبه الكودين زمان، كان بيستخدموها فور كاب مانجمنت، ولكن حاليا بطلوا يستخدموها بسبب الريسك اوف ادكشن وسبستنس ابيوز ديس اوردر والهيدروكودون. بس حاليا انه احنا تركيبات الاوبيويد صرنا نتجنبها حاليا، وحتى الديكستروميثورفان صار عليها قيود في عمليه صرفها، لانه حكينا بتسبب لي كمان مشكله اللي هو دراج ادكشن وابيوزنج، فبالتالي صارت تصرف فقط بوصفات طبيه. طبعا اهم اشي في تركيبة خاصة الديكستروميثورفان ممنوعة تنعطى للاشخاص اللي عندهم هايبرتنشن. الهايبرتنشن خاصة انه الديكستروميثورفان ما راح تلاقوه لحاله، بيجي لحاله، بيكون معه تركيبة الجوانفنسين، سودو افيدرين، ترايبرودين، حسب يعني شو الايجنتس. فبالتالي بتلاقوا انه الكف سيرب نفسه ممنوع يتم استخدامه للي عندهم مرضى الضغط او مرضى السكري. في بعض انواع بتكون كمان ممنوع لمرضى السكري اللي عندهم اوفر اكتيف ثايرويد، اللي عندهم مشاكل في البروستيت. فلهيك لازم ننتبه على التركيبات ونشوف كل تركيبة لمين ممنوعة عشان ما نعطي الكف سبريسنت لأي شخص، لأنه ممكن يأذي. فبالتالي ننطلق الموضوع اللي هو choosing the cup syrup. لازم ننتبه كل تركيبة، يعني تركيبات الكب سيرب لازم ننتبه أول شيء شو التركيبة نفسها ولمين ممنوعة، لمين مسموح تنعطى وكيف جرعتها.
تاني شيء حتى الأذر انجريدينت، في بعض الكف بتكون تحتوي على لاكتوز، في بعض بتحتوي على ممنوعات للناس اللي عندهم لاكتوز انتوليرانس، في بعض بتكون تحتوي على الشوجر فبالتالي ممنوع للأشخاص اللي عندهم دايابيتس، في بعض التركيبات بتكون أصلا تنعطى للي عندهم مثلا كف بتزيد بالليل، يعني خاصة بتكون تحتوي على الأنتي هيستامين زي اليونيفيت. طبعا بدنا ننتبه كمان هل هي مسموحة للبريجننت والبروستفيدنج ولا لا، وحكينا أشهر تركيبات زي الأمبروكسول مثلا. ما مثلا ممكن إنه مثلا نعطي في بعض مثلا ممكن نعطي مثلا سكند ترايمستر، بس الممنوع نعطي فيرست ترايمستر. نفس المبدأ، فبدنا ننتبه إنه شو الأنواع الإيجنتس المسموحة في البريجننسي والبروستفيدنج ولا لا. كمان اللي عمرهم 6 أشهر وأقل في شو التركيبات الآمنة ولا لا، واللي مش آمنة يعني. بالإضافة للكف والفيفر معناها هل إنه راح يكون ناتج عن upper respiratory tract infection أو lower respiratory tract infection، أو بتكون ناتجة عن بعض الميديكيشن. فلازم ننتبه إنه مثلا إذا كانت الكف ناتجة عن بعض الميديكيشن ما بتحتاج إنه نعطي كف سيرب، زي ما حكيت لكم إنه مثلا زي الأدوية استخدام الأدوية زي الإيس والأربس inhibitors ممكن تسبب مثلا، خاصة الإيس ممكن تسبب مثلا patient عندهم dry cough، هون ما بنحتاج إنه نعطيهم كف سيرب، هون بنحتاج إنه نوقف الدواء. فبالتالي بدنا نمشي كيس باي كيس. هون طبعا انا حطيت لكم فيما بالتالي، هون طبعا على ادويه الدراي كاف حطيت لكم اشهر الامثله او شو هم التريد نيمز والاكتيف انجريدينت وكيف الدوز بالضبط والنوتس. بدكم تنتبهوا بالنوت تقراوا عن كل تركيبه بعض النوتات اللي بتبين لي مثلا زي ما حكيت لكم مثلا تركيبه البيوتاميريت للدراي كاف كانت سيف فور دايابيتك بيشنت لانه ما فيها شوجر، ومثلا انها كمان انها سيف مثلا بالسكند ثيرد ترايمستر، بس نتجنبها بالفيرست ترايمستر. ففي هاي الجداول انا حاطط لكم اياهم تلخيص لهاي الايجنتس لاشهر التريد نيمز بالاكتيف انجريدينت تاعهم وكيف الميكانيزم اوف اكشن والدوز والنوتات اللي عليهم، فبليز تنتبهوا عليهم منيح. هون مثلا عن هي تركيبة يونيفيت دي ام. يونيفيت دي ام زي ما حكيت لكم فيها ديكستروميثورفان رح نستخدمها فور مانجمنت اوف دراي كاف، فيها سودو افيدرا مع ترايبرولين، خاصة الاشخاص اللي ايش اللي بيكون عندهم تناتج عن تحسس، يعني الكف بتزيد بالليل كمان بتساعدهم كثير، ولكن نتجنبهم في الاشخاص اللي عندهم هايبرتنشن وممكن تسبب للبيشنت انهم يصير عندهم دروزنس، فلازم ننتبه لهاي البريكوشنز. في عندنا كمان الريكتولين، ريكتولين صب هذا للأطفال، هذا بيحتوي على الأوكسيميتازين وايفنسين، بيحتوي كمان على البنزويت، بيشتغل از انتيسبتيك، فبالتالي هذول خاصة للأطفال لازم نستخدم احنا عادة خاصة يعني للأطفال على شكل تحاميل. بس لازم ننتبه انهم كونترا انديكيت للأطفال اللي عندهم respiratory insufficiency او عندهم hepatic او renal impairment، فلازم ننتبه لهاي الأشياء. الكوبلكس شراب كمان تقريبا نفس تركيبة الريكتولين. الكوبيكس شراب نستخدمه for dry and allergic and irritated cough، ونستخدمه as antibiotic لأنه بيكون فيه كمان الأوكسيميتازولين بيساعد على يعني فيه غير الأوكسيميتازولين في تركيز كمان في البارستامول بتخفف من اللي هو الفيبر. أدوية الويت كاف هون اللي هو زي حكينا اللي بيحكوا على زي الميوكوسلفان بيحكوا على الأمبروكسول، برضو نفس الإشي محطوط هون الجدول فيه تلخيص للتراكيز تاعونهم، للدوزز، شو البريكوشنز عليهم. هلا أدوية الكف اللي بتكون from herbal origin يعني بتكون هي من نباتات، ما بتكون تحتوي على تركيبة علمية مثل زي الأمبروكسول بيتاميرات اللي حكينا عنهم، لا هي بتحتوي على نباتات، هاي النباتات أثبتت فعاليتها بعملية المانجمنت أوف كاب سواء كانت دراي أو ويت كاب، فبالتالي استخدموها في عملية صنع هاي الأدوية. طبعا هاي الأدوية الحلو فيها في بعض التركيبات بتكون آمنة للبريجنانت وللبريست فيدنج وللأطفال حتى خاصة لو بكون عمرهم أقل من سنة، بالتالي they are يعني more commonly used مقارنة بالother agents. خاصة اللي بتحتوي مثلا في عندنا بعض التركيبات اللي بتحتوي على الايفي ليفز أو التايم ليفز أو الليكوريش، هذا أكثر agents ممكن تشوفوها أو تركيبات بتحتوي عليها. في بعض agents الثانية زي البرومولا، زي الأسيرولا، ولكن اكثر شيء راح تشوفوا الايفي ليفز والتايم ليفز والليكوريش. هلا الايفي ليفز انه لاحظوا انها بتعمل دايليشن للبرونكيوز وبتعمل ريلاكسيشن للايرويز، وبالتالي بتعمل موتشرايزنج للايرويز، بتزيد من عن طريق انها بتزيد كميات السيرفاكتنت، بتعمل لي سوثينج للدراي كاف، وكمان بتفيدني كمان حتى في اللي هو الويت كاف، انها كمان بتعمل يعني زي مبدا الميكولوتكس، بتخلي الميوكس لس ستيكي وبتصير easier to be removed، فبالتالي بنستخدمها كمان كإكسبكتورانت، بتزبط
على يعني استخدامها for dry and wet cup. نفس الشيء الثايم تعمل سوثنج للدراي كاب، تعمل كمان نفس الشيء انها eliminating للميوكس، ولكن احنا مين بنركز على تركيز الثايم في الدراي كاب اكثر. يعني راح تشوف انه في كثير دراسات بتبين ان الثايم ممكن تزيد هيجان اللي هو الويت كاب، فبالتالي احنا بنحاول انه نستخدم في الدراي كاب، مع انها تستخدم فور بوث. الليكوريش نفس الاشي، انها بتساعدنا عملية السوثنج اللي هو دراي كاب وللويت كاب كمان، تشتغل از اسبكتورانت. ولكن اهم نقطة في الليكوريش انها ممكن بتزيد الضغط، بتزيد قراءات الضغط، بالتالي ممنوع للاشخاص اللي عندهم هايبرتنشن، وكمان اللي عندهم هارت ديزيزز او كدني ديزيزز. طبعا نيجي امثلة عليهم. طبعا من اشهر الامثلة على هاي التركيبات زي البرونشيكوم، زي الاي في، زي الهيليكس، زي التايفي، ديليتاس، برونكير، سوتكس، من روزم. هاي طبعا دايلاماك، الجوزبان، بروزبان، البيكاف. طبعا بيكاف والبروبل سافت رح نحكي انه هذول من الايجنتس اللي رح نشوفهم، انه هذول من الايجنتس بيكون بيحتوي يا اما على بروبوليس او بيحتوي على العسل او بيحتوي على فيتامين سي، بحيث انها هاي بالاضافه غير انها كمان بتعالج مشكله الكف، وبتعمل لي سوتين كمان انها ترفع مناعه الجسم، وبتعمل على ترطيب الرئه، فبالتالي بتعمل لي سوتينج افكت تاعها، خاصه البروبول ساف، البيكاف. هذول بيحتوي على اللي هو بروبوليس اللي هو مستخلص من العسل، وبإضافة في منهم بيكون بيحتوى كمان على فيتامين سي كتقوية للمناعة. هذا الجدول فيه تلخيص للي حكيت لكم إياه على أدوية الكاف اللي تكون من هيربال أوريجين، بالتريد نيم تاعونها زي الهيلكس مثلا، في الأكتيف انجريدينت الاي في، في الدوز بنعطى لحسب العمر، وبالتالي بعض اللي هو precautions بالنوتس اللي عليها. في بعضهم زي تايفي، الديليتاس مثلا، شايفين ديليتاس تحتوي مثلا على هوني، على ليمون، على كمومايل، فبالتالي not suitable for diabetes لأنه بيرفع السكري، بالتالي ما بنستخدمه، لكنه very safe للبريجننت وومن، فبالتالي إنه بقدر أستخدمه للبريجننت وومن والبريست فيدنج كمان، وحتى الأطفال، بس يفضل الأطفال فوق العمر سنة. نفس الشيء البروزبان بيحتوي على الاي بي اكستراكت. البروزبان برضو امن للبريجننت، نعطى للبريجننت وومن، شوجر فري، الكحول فري، فبالتالي بقدر استخدمه حتى للديابيتك بيشنت، نستخدمه. يفضل انه البروزبان هو عادة يستخدم فور دراي اند ويت كاف، ولكن احنا بنستخدمه يعني في اي حالة عادي، دراي والويت كاف، للاطفال، للكبار، للبريجننت، للبريست فيدنج، ويعتبر من امن التركيبات. وبدائله طبعا زي اللي هو جوزبان واللبلاب. كمان في عنا البرونشيكم، كتير رح تنسألوا عنه. البرونشيكم بيحتوي على بوث، لاحظين بيحتوي على الثايم وعلى بريمولا، ولكنه البرونشيكم بيحتوي على السكروز والإيثانول، فبالتالي نتجنبه للأشخاص اللي عندهم دايابيتس واللي عندهم ليفر بروبلم. وباقي الأمثلة أنا في عنا سوتكس، بروستان سب، زيكاب أورال سيراب، زوركس تابلت سيراب منه كمان. في عنا البيكاف، هاي البيكاف عادة نستخدم فور الكاف، بقلل من كمان حتى الحلو في البيكاف لأنه بيحتوي على العسل، بيقوي المناعة، زي ما حكيت لكم كمان إنه بيساعد على إنه يخفف من أعراض الأبر respiratory انفكشن زي الفرنجايتس والتونسيلايتس، لأنه بيحتوي على بروبوليس. عنا البيلارجوس سيرب اللي أخذناه بالبرزنتيشنز، كمان بيستخدموه for common cold symptoms، أو حتى كمان الأبر respiratory infection symptoms. اوكي، هنا في عندنا بعض الاسماء التجاريه لبعض الكوف سيربز المستخدمه للعمر الاقل من سنه، الاطفال اللي عمرهم اقل من سنه 12 شهر، زي جوسبان، الهيلكس، الاي في، الكوفسبان، روزبان، ليبلاب اللي بتحتوي على الاي في ليبس، هيديرال، سينكود، واكزاين. طبعا في منهم بيجوا على شكل دروبس، وفي منهم بيكون بس على شكل سيرب، يعني في منهم بيجوا على نوعين، يعني على تو دوزج فورمز، as drops و as syrup، وفي بعضهم بيكون بيجوا بس على شكل سيرب. هذول أشهر التركيبات رح يتم استخدامها، بتشوفوها بالصيدلية، يتم استخدامها for benefit of cough اللي عمرهم أقل من سنة. هاي study case اقرأوها منيح وحلوها. نيجي نحكي هلا عن البارت الثاني من المحاضرة اللي هو بيحكي عن الأنتي هيستامينز. طبعا احنا شو هم الأنتي هيستامينز؟ هاي الأدوية these drugs they reduce أو eliminate the effect mediated by the chemical agent اسمه الهستامين. في عنا الهستامين هذا بيرتبط مع الريسبتور تاعه، سواء كان في عنا H1 H2 أو H3 receptors، بتعمل لي بعض البيولوجيكال changes. من أهم
البيولوجيكال تشينجز ممكن تسبب لي اياهم اللي هم الالرجيك رياكشن. الهستامين خاصة هو أكثر إشي بنربطه، خاصة لما يرتبط بال H1 receptor بيكون بيرتبط باللي هو allergic reaction. طبعا allergic reaction بتنتج عنها بعض السايد افكت اللي هي بتكون على شكل، ممكن تكون على شكل رانينوز، على شكل دروزنس، على شكل congestion. فبالتالي patient بيحتاج إنه نعطي agent تعمل بلوك للإفكت للهستامين. طبعا true antihistamines عادة هم الايجنت اللي بيشتغلوا بعطوني therapeutic effect عن طريق negative modulation للهستامين receptors. they block the histamine receptors، فبالتالي بيعمل زي competitive inhibition، بيعملوا بلوك إله، فهم بنعتبرهم antagonist. يعني هم نسميهم H1 antagonist. هاي الانتيهستامين بتعمل competition على البايندينج سايد على الريسبتورز، فبالتالي ايش مالهم؟ بيعملوا بلوك وبيمنعوا الهستامين انه يرتبط مع الريسبتور. يعني هم مش انهم بيعملوا ريموفينج الهستامين، لا هم بيعملوا بلوك للريسبتورز تبعون الهستامين، فبيمنعوا الهستامين انهم يرتبطوا معهم، فبالتالي بيمنعوا الاكشن تاع الهستامين. هلا في عندنا different histamine receptors موجودة في جسمنا، في منها H1 H2 H3 and H4 receptors. هدول الريسبتورز اللي هم برتبط معهم الهستامين وبيعطوني certain biological change. مثلا ال H1 receptors موجودة عادة في كل أنحاء الجسم، ولكن خاصة بالسموث muscles، وموجودة كمان حتى في الفاسكولار endothelial cells، وموجودة في الهارت، وموجودة في central nervous system. شو نوع هاي الريسبتور؟ هي بتكون نوعها G protein coupled receptors مرتبطة ب intracellular GQ that is activate the phospholipase T. طبعا شو الافكت اللي بنتج عنها؟ هاي بتزيد اللي هو الالرجيك رياكشنز، بحيث انها بتزيد الفاسكولار permeability على مواقع الانفلاميشن، فبالتالي بتزيد اللي هو الالرجيك رياكشن في الجسم. فلهيك لما نستخدم انتي هيستامين بيشتغل على الاتش 1 ريسبتور، بيعمل لي بلوك للافكت، يعني بيعمل بلوك للاتش 1 ريسبتورز وبيمنع الهستامين الارتباط فيها، فبالتالي بقدر استخدمه for management of allergies وهي اهم شيء، وللنوزيا وللسليب ديس اوردرز. بينما نيجي على ال H2 receptors. H2 receptor موجود أكثر إشي في الجي آي، في الجاستريك باريتال سيلز، فلهيك تتذكر لما كنا نحكي عنهم إنهم نستخدمهم في عملية اللي هو management of stomach ulcers، أو مثلا نستخدمهم في البيبتيك ulcer disease. لأنهم هدول ال H2 receptors موجودة أكثر شيء في الباريتال سيلز، وممكن نلاقيهم حتى في أماكن ثانية زي central nervous system بالهارت، بس تركيزهم أكثر شيء بيكونوا موجودين في الجي آي تراك. ونفس الشيء نوعهم بيكون جي بروتين كابل ريسبتورز. وكمان لعمليه الافكت تاعهم انه بيزيدوا من الريليز اوف جاستريك اسيد، فلهيك احنا بنستخدمهم از انتاسيد، يعني اللي بيكونوا H2 بلوكرز بنستخدمهم از انتاسيد. في عندنا كمان انواع اللي هو H3 وال H4، هذول يعني لسه كمان احنا ما بيهموني كثير، لسه الدراسات عليهم قائمه، لسه قاعدين عم يعني بيكتشفوا فيهم، ولكن انا بيهمني اكثر شيء الالرجيك رياكشن اللي هم ال H1 بلوكرز، كانتاسيد افكت اللي هم ال H2. طبعا احنا هون بنركز في ال H1 اللي هم لهم علاقه في allergic reaction، واللي هو بيهموني في حالات مثلا patients اللي عندهم allergy او حتى في الupper respiratory tract infection. فبالتالي شو هم الكلينيكال uses of antihistamines؟ ممكن حكينا الانتيهستامينز ممكن نستخدمهم for management of allergy بغض انواعها، بغض النظر شو الانواع، زي allergic rhinitis في حالات الكومون كولد، allergic conjunctivitis في حالات اللي هو الاي، ممكن تكون اي انفكشن، او ممكن تكون allergic، يعني ممكن تكون يعني اذا كانت allergic conjunctivitis بتكون ناتجه عن allergy بتكون pink eyes، بينما غير عن البكتيريا الكونجكتيفايتس بتحتاج antibiotics. allergic dermatologic condition urticaria، angioedema لما يكون في swelling في skin، pruritus سواء كانت ناتجة عن atopic dermatitis أو مثلا ناتجة عن إنه insect bites، مثل واحد يا إما ناتجة عن أكزيما، أو ممكن تكون ناتجة عن مثلا يتعرض للدغة من الحشرات مثلا. anaphylactic reaction مثلا زي ما حكينا مثلا واحد عنده بنسلين الرجي وصارت عنده anaphylactic reaction، ممكن نستخدمه في عمليه المانجمنت. طبعا في النوز اند فوميتنج، خاصه احنا بنحكي هون عن H1 بلوكر. في النوز اند فوميتنج خاصه فيرست جنريشن H1 انتيهستامين زي نيكلوزين، تذكر حكينا عن نيكلوزين. وايضا كسيديتيف بنستخدم كسليب ايد ايجنت، يعني بنستخدم بيساعدونا على السليب، خاصه فيرست جنريشن انتيهستامينز H1 انتيهستامينز، دول بنستخدمهم كثير في عمليه المانجمنت اوف اللي هو sleep disorders. بينما ال H2 زي ما حكينا ال H2 blockers استخدموا كأنتاسيد. ال H1 mainly كالرجيك reaction، سواء كان rhinitis conjunctivitis dermatological conditions، سواء كانت ناتجة عن anaphylactic reaction، بالإضافة للnausea vomiting وللsleep aiding.
اوكي، نيجي هلا على الريسبيراتوري سيستم دراج، نحكي عن الانتي هيستامين كايش؟ كادفيرس دراج رياكشن. هلا الانتي هيستامين هم بيشتغلوا سنترالي، واغلبهم بيكون لهم بنسميهم انتي كولينرجيك سايد افكت. هاي الانتي كولينرجيك خاصه الفيرست جنريشن انتي هيستامين مربوط اكثر شيء بالفيرست جنريشن انتي هيستامين، اللي بتسبب لي مثلا دراي ماوث، difficult في اليورينيشن، constipation، change في الفيجن. ولكن ننتبه خاصه الكبار عمر، نحاول نتجنبهم في الكبار بالعمر اللي بيكونوا فيرست جنريشن انتي هيستامين. دول ايش؟ بنجنبهم في ايش؟ في الكبار بالعمر، لانه عندهم انتيكولينرجيك سايد افكت، ولهم كمان دروزنس، خاصة انها ان هاي الدروزنس ممكن تأثر على البيشنت لما اذا بده يسوق مثلا سيارة او بيتعامل مع هيفي ماشينز او الكبار بالعمر. فبالتالي احنا عادة هاي الايجنت نتجنبهم في الكبار عمر. وايضا نحكي انه يتم استخدامها مساء، يعني قبل النوم، نحكي للبيشنت انه يستخدمها قبل النوم. هلا الانتي هيستامينز اللي هم H1 antagonists اللي احنا بنحكي عنهم، هدول يصنفوا الى first generation and second generation. هلا الفيرست جنريشن هدول اول شيء طلعوا، يعني هدول اول جنريشن طلع. هدول الايجنت كانوا بيعملوا بلوكينج، بنحكي عنهم نون سيلكتيف، يعني they block both histaminic وماسكارينيك ريسبتورز، فبالتالي فلهيك بتكون لهم زي ما حكيت لكم قبل شوي انه اكثر شيء الانتي كولينرجيك سايد افكت بيكون ريليتد مع الفيرست جنريشن انتي هيستامين، لان هدول الايجنت نون سيلكتيف بيعملوا بلوك للهيستامينيك ريسبتورز وللماسكارينيك ريسبتورز، وبالتالي هدول نحكي عنهم نون سيلكتيف، نحكي عنهم سيديتيف، يعني هدول بيعملوا سيديشن. فلهيك احنا دائما مشكله السيديشن ودروزنس معهم نتجنبهم في الكبار بالعمر. بنحكي انهم دائما يفضلوا يتاخذوا قبل النوم، يعني مساء at evening، عشان انه ما يسببوا لي دروزنس خلال النهار. وهدول الايجنت ليش؟ لانهم they cross blood brain barrier، they are lipophilic، they cross blood brain barrier، فبالتالي بيوصلوا centrally وبسببوا لي هم السايد افكت. طبعا وعادة الفيرست جنريشن انتي زي ما حكينا لكم نستخدمهم حتى في عمليه اللي هو الهيك، بسبب هاي السايد افكت تاعهم نقدر نستخدمهم فور مانجمنت اوف سليب ديس اوردرز، يعني مثل الناس اللي عندهم ارق، الناس اللي عندهم نوزي اند فوميتنج، لان فهيك احنا كثير نستخدم فور نوزي اند فوميتنج. وحكينا في حالات الالرجي اذا كان البيشنت انه بده ينام يساعده على النوم، نستخدم اللي هو فيرست جنريشن انتي هيستامين. اشهر التركيبات اللي هو كلوفيرامين، دايفينهيدرامين، هذول يعني مثلا اللي بنستخدمهم فور مانجمنت اوف، يعني مثلا بدنا نستخدم فور مانجمنت اوف الرجيك رياكشنز، ولكن انا يفضل انه شيء ينعس البيشنت. مثلا بحكي لك انا بدي شيء ينعسني، بدي شيء يخليني انام بالليل، نعطيهم الثيرد جنريشن اكثر تركيبات اللي هم كلورفينرامين اللي موجوده بالالرفين، دايفينهيدرامين، دوكسيلامين، هيدروكسيزين اند بروميثازين. هدول اكثر شيء بيساعدوا انه لهم سيداتيف افكت. بينما بنستخدمهم اكثر شيء فور مانجمنت اوف موشن سيكنس اللي هو نوزي اند فوميتنج، خاصه ات مورنينج، اللي هو سيكلوزين، دايفينهيدرانيت، وكمان الهيدروكسيزين عن ميكليزين. اشهر واحد الميكليزين اللي موجود في البومينور زي ما حكيت لكم، هذا الميكليزين بيستخدموه في مانجمنت اوف نوز امبوليتك. فبالتالي انا الفيرست جنريشن انتي هيستامين بيفيدوني كاني اعالج الالرجيك رياكشن، ولكن بدي يكون في سيداتيف افكت، او اني استخدمه فور مانجمنت اوف سليب، يساعدني شيء يساعدني على النوم الناس اللي عندهم ارق، وكمان فور مانجمنت اوف موشن سيكنس. هلا السكند جنريشن هدول نحكي عنهم مش سيلكتيف، نحكي انهم بوتنشلي سيلكتيف، يعني بيكونوا الاكشن تاعهم على الهيستامينيك ريسبتورز اكثر، فبالتالي بيكون الانتي كولينرجيك سايد افكت تاعهم اقل، ما بيسببوا اصلا، معظمهم ما بيكون بسبب لي انتي كولينرجيك سايد افكت، فبالتالي ممكن استخدمهم سيفتي في الالدرلي بيشنت. وايضا هدول they don't cross the blood brain barrier، فبالتالي ما لهم different side effect. واهم سايد افكت لهم ما بيعملوا لي سيديشن، لان نعتبرهم نون سيديتنج، اغلبهم بيكونوا نون سيديتنج، يعني ممكن نحكي انهم يعني ممكن يعني اقل بنسبه اقل من الثيرد جنريشن، وفي بعض الاجوبه بتكون نهائيا ما بتسبب سيديشن، خاصه ديسلوراتيدين، هدول الجداد ديسلوراتيدين، فيكسوفينادين، لوراتيدين، هدول نون سيديتنج، هدول عادي بيستخدموا، بيكون تاثيرهم 24 ساعه وما بيعملوا لي سيديشن. في بعضه بيكونها weak potential to produce sedation زي السيترازين، ولكن مع ذلك هو يعتبر كمان انه كمان يعني من ضمن النون sedating agent. فالسكند جنريشن زي ما حكيت لكم they don't pass اللي هو blood brain barrier، فبالتالي ما لهم such a nervous system side effect، فبالتالي بنعتبرهم احنا ما بيعطوني الانتيكولينرجيك side effect. فلهيك احنا مين نستخدمهم for allergic conditions اللي ما بنحتاج يكون فيه sedation، يعني الناس اللي ما بدهم مثلا بيقدروا يستخدموه خلال النهار، ما بدهم انه يسبب لهم دروزنس وسيديشن خلال النهار.
نيجي على مثلا اول تركيبه الكلورفينيرامين اللي حكينا هو من third generation antihistamines. طبعا يعتبر هو pregnancy category B، فهو safe to be used during pregnancy. وحتى بالاطفال كمان نقدر انه نستخدمه في الاطفال من عمر 3 اشهر، يعني مثلا من عمر 3 اشهر ل5 اشهر نقدر نستخدم 5 ملغ اورالي، سواء طبعا بيجي على شكل شراب كل 12 ساعه. من عمر 12 سنه فما فوق نستخدمه، ممكن نعطيه ايش up to 3 to 4 من 2 to 3 times daily، لكن يفضل as needed. اشهر اسماء تجارية عندنا بالاردن اللي هو الالرفين اللي بتاع الحكمه او العربيه، انالير، كلوروهيستول، هيستونور، بولارامين. ولكن راح تشوف اكثر شيء بالصيدليات راح تشوف الكلوروهيستول والانالير اللي هو الالرفين. واهم شيء زي ما حكيت لكم هو سيف في البريجننسي، ولكن دائما بنحكي للبيشنت ياخذوا ات ذس تايم، يعني مثلا الكبار بالعمر مثلا بياخذوا الالرفين نحكي له ياخذ حبه قبل النوم. دايميثيدين التريد نيم تاعونه زي اللي هو الفنسيل بيديافاز اللي بيكون على شكل دروبس للاطفال. طبعا بيديافاز بيجي منه على شكل شراب كمان، وبيجي على شكل نقاط. فنسيل برضو بيجي على شكل نقاط دروبس، وبيجي كمان حتى على شكل جل لحالات اشهر استخدام فنسيل جل بيتم استخدامه مثلا تعرض انسكت بايتس اللي مثلا او البعوض مثلا، يا اما من البعوض مثلا في ناس مثلا من قرصات البعوض بصير عندهم زي allergic reaction، او حتى اي قرصه ثانيه فبيستخدموا فينستيل جل. في عندنا الفينستيل والبيديافات. الفينستيل بيجي على شكل دروبس هذول للاطفال. فيكسوفينادين حكينا من second generation antihistamine، هو يعتبر pregnancy category C، يعني كان بيوز during pregnancy ولكن with caution. طبعا الدوز بتاعته بتختلف حسب العمر، يعني عمر 6 اشهر لعمر سنتين نعطي 15 ملغ اورال توايس ديلي، سنتين ل 11 سنه 30 ملغ اورال توايس ديلي، بعدهم 12 سنه فما فوق بياخذ 180 ملغ once daily او 60 ملغ توايس ديلي. بس هو اشهر الاسماء التجاريه اللي هو تيلفاست بيجي عيارين 120 او 180. وفي عندنا كمان بديله الاكزوفين تاع المتحده، و فينادكس برضه نفس الشيء بيجي 20 و180 عادة، اللي هو السترينث بيجوا 120 و180. هاي تلفاس، فيكسوفاس، فيكسادين، فينادكس، اكزوفين، فيكسين. لوراتيدين طبعا برضو اللوراتيدين هو التركيبات الآمنة كتير للبريجننت وومن، هو يعتبر كاتيجوري بي. برضو نفس الشيء احنا عادة بنعرفه وانس داي لانه بيغطي 24 ساعة، الحلو فيه بيغطي لمدة 24 ساعة. دائما مثلا عمر سنتين ل5 سنين بنعطي 5 ملغ اورالي وانس ديلي، وماكسيمم دوز تكون 5 ملغ. من 6 سنين لا واكثر من هيك بنعطي 10 ملغ وانس ديلي، والماكسيمم دوز عادة 10 ملغ خلص. اشهر الاسماء التجارية في عندنا تدلور، ريستامين، راماتين، لورين، في عندنا لاراتان، كلاريهيست، كلارا، كلاريتين. في عندنا طبعا الديسلوراتيدين هذا طبعا بريجنانسي سي، كاتيجوري بريجنانسي سي بنعطي برضه نفس الشيء وانس ديلي. زي اشهر مثال عليها الاريوس، الايريس، رياليرد، كلارينكس، هيستاكير. هذول زي ما حكيت بنعطى ديسلارا، راينا، هذول بنعطوا وانس ديلي، ولكن هو بريجنانسي كاتيجوري سي يعني كان بي يوز ولكن with caution. سيتريزين اللي هو طبعا بريجنانسي كاتيجوري بي، هو من امن التركيبات كمان على البريجنانسي، لاحظوا كلهم اغلبهم كاتيجوري بي وكاتيجوري سي. تمام. ونفس الشيء بنعطوا بالاطفال حتى. هذا برضه السيتريزين بنعطوا وانس ديلي بغطي لمده 24 ساعه. مثلا من عمر 6 اشهر لعمر سنتين بنعطي مثلا 2.5 ملغ وانس ديلي up to 5 ملغ، الاكبر بوصل ل up to 10 ملغ ديلي. اشهر اسماء تجاريه في عندنا زيرتك، زيرتازين، زيران، في عندنا فيناليرج، سيرين تاع سيرين، سيزونال تاع المتحدة، زيران. هدول أكثر شيء راح تشوفهم يعني يتم كثير استخدامهم في الصيدلية. ليفوسيترازين اللي هو بيجي كاتيجوري بي بريجنانسي، برضه نفس الشيء بنعطهم وانس ديلي نفس المبدأ، زي الليال، ألست، ليفاز، زيزال. في عندنا كمان اللي هو بيلاستين زي بيلاكسيتين، وعادة خاصة البيلاكسيتين يعني بيستخدموه كتير البيلاكسيتين حتى في حالات الدوخة. استخدام الدوخة طبعا هو البيلاكسيتين بيستخدموه في علاج اللي هو الدوخة الناتجة مثلا عن التهابات الأذن. راح تشوفوه كمان بيستخدموه بروميتازين زي الهيستازين، كيتوتيفين الحلو فيه وكمان كتير افكتيف زي الكيتونيل أو بروفيلار. بيستخدموه حتى للناس اللي كمان الحتة اللي لانه هو بيشتغل نون سلكتيف، بيشتغل حتى على اتش 3، يعني في دراسات انه بيشتغل كمان على اتش 3 فالهيك الافكاسي بتاعته كثير عاليه.
ازلستين زي الارجوديل بيجي على شكل بخاخ الارجوديل، بستخدمه كمان في عملية management of congestion او الراني نوز. فهذا ده كمان تلخيص، يعني كمان تلخيص ثاني بالتركيبات، أشهر التركيبات اللي راح تشوفوها، وكيف بيجي شكلها الصيدلاني على شكل تابلت أو سسبنشن، وبيجي زي ما حكي ازلستين زي ما حكيت لكم الألرجوديل بيجي على شكل نازل سبراي، ومنه بيجي كمان أورال. وهذا البريجنانسي لاحظوا أغلبهم بيكون يا بريجنانسي كاتيجوري بي أو كاتيجوري سي، يعني سيتروز اللي حكينا عنه بيجي بريجنانسي كاتيجوري بي، فيكسوفينادين كاتيجوري سي هو ديسلوراتيدين، لوراتيدين وليفوسترازين بيجي كاتيجوري بي. هيك خلصنا لكم محاضرتنا، يعطيكم العافية و good luck.